تعالوا تعالوا مين بده يشتري. ليكي كيف صار في ودان كبار، انت شو عم تعملي فيني؟ اخ عيوني عيوني، عيوني عيوني. وين انا؟ انت يا ولد تعال، انت يا سحرة وافي، هات لي عصاية السحرية، انت عم تسحري الاولاد، ما بيصير، مدي ايديكي. شو هاد؟ يا ربي شو هذا؟ هاي عصاية السحرية، بس عمين بدي هلا اجربها؟ خليني اول شي جربها على حالي. واو صرت ساحرة شريرة، شو بدي ساوي؟ في طاولة فاضية، خليني بيع فيها. يا ربي ما فيها شي، شو بدي بيع؟ خليني بيع أكلات طيبة. هابرة كدابرة. واو صار عندي محل كتير حلو، خليني بيع. يلا تعالوا يا أولاد، تعالوا يا بنات، بده يشتري أكلات طيبة كتير طيبين، تعالوا. يلا تعالوا يا أولاد، تعالوا يا بنات، مين بده يشتري؟ عندي أكلات كتير طيبة. يلا تعالوا يا أولاد، تعالوا يا بنات. لا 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 لا، أحلى أكلات طيبة، خليني نروح نشتري من عندهم. تعالوا مين بده يشتري، يلا تعالوا. مرحبا. أهلين، شو حابب تشتري؟ أنا جعبالي اشتري برينجلز، قديش سعره؟ يوم ما في مصاري، يوم ببلاش. شكرا، bye bye. Bye bye. هابرة كدابرة، هابرة كدابرة، خلي الورد دارو كبار. ها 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 ها. ليش كداني صاروا كبار؟ خليني اروح عند السحرة، بركي بترجع لي اياهم. تعالوا تعالوا مين بده يشتري؟ انت شو عملتي بأداني؟ ليكي بعد ما اكلت البرينجلز صاروا أداني كثير كبار. انا ما دخلني، بس انت انه يمكن كنت واقف بالشمس، لازم توقف بالفي، ممنوع توقف بالشمس. ايه والله يمكن معك حق، انا كنت واقف بالشمس. طيب اعطيني شغلة ثانية اكلها. شو رايك تاخذ الكيك بدل البرينجلز؟ البرينجلز مو كثير طيب، الكيك اطيب. تفضل. شكرا. عفوا. Bye bye. Bye bye. هابرة كدابرة، خلي انفه يصير كبير. قالت لي الساحرة ما اقعد بالشمس، لازم اقعد بالفي. هاي كرسي، خليني اروح اقعد عليه. هلا اكيد رح يرجع قدامي لاني قعدت بالفي. اخ انفي انفي انفي، صار عندي انف طويل، بدي اروح لعند الساحرة. كل شيء هو دار كبار وانفه كبير. تعالوا تعالوا مين بده يشتري؟ ليكي كيف صار انفي ودان كبار، انت شو عم تعملي فيني؟ انا ما دخلني، بس يمكن لانه انت عم تكذب مع امك انفك طويل، لازم ما تكذب على امك. ايه يمكن صح، انا امبارح كذبت على امي يمكن. طيب اعطيني شغله ثانيه، انا مليت من الاكلات الطيبه، بدي اخذ عصير. خذ هاي عصير بس ما بدي مصاري. ايه bye bye. Bye bye. هابرة كدابرة، هابرة كدابرة، خليه يحط نظارات. صح، ما لازم اقعد بالشمس وما كذب على بابا، لانه انا امبارح كذبت عليه، هلا بدي اكل شوكولا. عيوني عيوني، عيوني عيوني. وين انا؟ اي اي يمكن هاي السحرة سحرتني، والله دقنا الشرطة. الو شرطة الأطفال. وفي حدا عم يتصل فيني، خليني اشوف مين. الو، ايه معكم شرطة الأطفال، خير شو صاير معكم؟ الله يوفقكم، تعالوا بسرعة، عم بيصير معي شغلات غريبة. شو؟ عم تصير معكم شغلات غريبة؟ جايين؟ قديش بدكم لتجوا؟ okay ماشي، دقيقتين بكون عندك، bye bye. يلا خلينا نروح بسرعة. okay يلا عم بستناكم، bye bye. هلا رح يجوا الشرطة ويفهموني شو صاير معي. مرحبا. اهلين عمو الشرطي. شو صاير معك؟ عمو الشرطي، رحت اشتريت من عند الساحرة اكلات طيبة، بعدين هيك صاروا شكلي. اول شيء اداني، بعدين انفي، بعدين حطيت نظارات. ليك هلا انا وياك رح نعمل خطة، انت بتروح تشتري من عند الساحرة وانا براقبها لشوف شو عم تعمل لها. okay عمو الشرطي، يلا تعال. هلا انت بتروح تشتري من عند الساحرة وانا براقبك لشوف شو عم يصير معك. okay عمو الشرطي، يلا روح. يلا تعالوا يا أولاد، تعالوا يا أولاد، مين بده يشتري أكلات طيبة؟ تعالوا تعالوا. ليكي شو صار بعيوني، كله منك. أنا ما دخلني، انت لأنه أنت عم تقعد كثير على ال iPad. ايه صح، أنا كل يوم بقعد كثير على ال iPad. طيب أعطيني شغلة ثانية أكلها. خذ هاي البسكوت ترجع مثل ما كنت. شكرا. عفوا. bye bye. bye bye. هذا كدابرة، هذا كدابرة، خلي اسنانه يصيروا مسوسين. انت يا ولد تعال، انت يا سحرة وافي، هات لي عصاية السحرية، انت عم تسحري الاولاد، ما بيصير، بدي ايديكي. هات الثانية. اسفة عمو الشرطي، والله كنت عم امزح معه. هذا الشيء غلط يلي عم تعمليه وما اسمه مزح، وانت كمان رح رجعك مثل ما كنت، ولا بقى تشتري عند حدا ما بتعرفه. okay عمو الشرطي. هابرة تكابرة، هابرة تكابرة، رجع الولد مثل ما كان. الحمد لله رجعوا، شكرا كثير عمو الشرطي. عفوا، bye bye، bye bye. وانت كمان امشي قدامي على السجن. بسرعة، يلا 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 تعالي بسرعة، يلا يلا امشي، وقفي هون. طلعوني والله ما بعيدها يا عم الشرطي، طلعني والله ما بعيدها. أنا ساحرة مو شريرة، أنا بس كنت عم امزح معه. طلعوني والله ما بعيدها يا عم الشرطي، طلعوني والله ما بعيدها، عطول بتظلموني. طلعوني والله ما بعيدها يا عم الشرطي، طلعوني والله ما بعيدها، عطول بتظلموني. طلعوني والله ما بعيدها، طلعوني والله ما بعيدها يا عم الشرطي، طلعني والله ما بعيدها. أنا ساحرة مو شريرة، أنا بس كنت عم امزح معه. طلعوني والله ما بعيدها يا عم الشرطي، طلعني والله ما بعيدها.